annan fatile karangen joppano ñaayi angana kado arabe kannan terebondini anna daga amanan gani kebe anna faham fare cabano ñokurana kharafa kumbije sallallahu alaihi wasallam radiyallahu anhu sahaba ma qorti wangi alla kerema haragunda nan tay koy haragunda na kangen bagati maga haram anna ja fil amri to ko ñani la tabdil anke nanya la tabdil ngatu muskila ngamba anyi na tanga ke awro ko keta ke awro to lamma ngor ko to ko angkor hotel kono aya ke sawu ko saka kamaro garan di jogo na kini won maro kama kasutoro ngal Allahu akbar kabira الله أكبر كبيرا فقال ما به القريب يضحك كما به الضعيف عقل يهلك لو عرف النفس أو استهيا لما أنكر ذا شيء كان سلما لو عرف النفس كذي كان الدكتور محمد قندي أو استحيا ما كان يعظم وكان كان شاقم لما أنكر جاء شيخ كثير ما كان يكرم كنا شيخنا يكرم وكان صلى معنا كشف كان أنا كريم على ورا حلقة مبابي هاي مبابي نكري كان جنات منكر كان يعني المرية المريد لكن كتاب غربك كان قرم وما قال لي قامنا قصحين بري عنه كان لنا ما شاء الله إياك وانا قرب كلا طبعا لكونه الصلاة مبتلا صلي مع الجماعة السنية إياك مع البدعية ولا تصلي خلف منكر إنكاره أعظم به من منكره صلي السنة من قبل ما صلي البدعة من قبل وهبيان نكار يا مويا نكار يا مويا أقرأ سرنا يا قبل يا قرأ ويا لقرأ ربما بابي في لول أمر لا تبهر لا ناهية فعل المضارع كنا إلا يانا في الأمر نعرف يخاني كين جميعا أقول أتيك ما به القريب ينحق حق لم تلك شيء في كان قرني كبير كما به عدي ضعيف العقل وحق لم تنتهي يهلك وغهلك أنا دي كان قرنك حق له نتنغى نقصى شوي نتالي كان قرني لا ناهية لا تبدل فعل مضارع مجنون بلا ناهية كنا يفيل أمري مغهرا ونداني التي في عران يفيل أمري وتدين أين نقول سمى يدبر مجرى خير أجلوا منا ما به القريب يضحك يضحك لا إله إلا الله كم كذب وسقط تعيير يرى وكم لحن فيه قد كسر كم كذب قارنا وسوه التعبير أو تقسمه بري يراجع ولا حسن كده سنة يعتبر يكرا قومون أصلا دام أن يجي كنيا ني أتي حرام عدوتا أنت أها أنت مدارا أنت ما حرام ما حرام سوه التعبير تقسمه بري كده لو يقول مقول ما سيرو معنى نسيرو ما تنغ معنى كي أبو نندي لغاي أكمل دعنا إنما الأعمال بالنية بقول نيوم ندينا غني itu ambalik وكم أنغوا وكم اللحن فيه قد كسر اللحن لنغبا كني معناه كي فلم ترى قولا ولا قولين إلا به اللحن بدون مين فلم ترى ولا فلا ترى أنت ولا قول صحيح ولا قول نار بلا مهم إلا به اللحن بدون مين كيف مكان لحن قد تكلم لحن من رفع مفعول ونصب فاعل وجر حال دون دون حاصل الله أكبر كبيرا
سريبك الكتف فعل مضارع لا تبديل ما خرج لكن لو نوت جاج من جاج معناه تبديل كي بيقولوا مضارع من مجزوم بلا ناحية سربك الكتف كلمة فعل الأمر من رفع الفاعل كيف تكون من فاعل رفع البنيصة والنصب مفعول من رفع مفعول كيف تكون من مفعول رفع اللون كيف تكون كيف مفعول رفع اللون أن تكون والنصب فاعل من النصب لا تكون وجر حال من جر لا تكون دون حاصل تورك هذا وركونا التي أننا نقولين ممكن ينتو منه كان لنا جيرة أقولنا حيبا الله حيبا الله قيدنا الله حيبا الله قيدنا ليس همه سوى التكبير حجم الكتاب دون التحرير ليس همه سوى التكبير كان تقوري ياكم خاني ناهم توانا ينخاني توانا نظر حجم الكتاب من الكتاب كيرو نظر نقطن به دون التحرير تحرر لكم يسلم أنا ما خارج كيفور سيدنا خرطة أنا نبغى توانا قورو ين أنتي توانا كوكو ين دعنا ولنا أنا كيتة مرقوري أنا كيليا ليس همه هم من هو يسوى التكبير به تقول حجم الكتاب دون ما التحرير لهم السلم يقول أنه قرأنا لكم قالوا أننا كين فيل مضارع بجزمة تجت لكن كان في الأعراج فيل الأمر فإن أرضيت الضحك يا خليل فاقرأ كتابك فاقرأ ولا فاسمع أنكن نترك مقالة محمد الجهول فإن هنا الشرطية يجب الفعل الأول فعل الصالح والصالح جوابه والإجابة إن أرضيت منار أي فعل شرطي مبني على الفتح أتمنى الفتح لأن الطاء هنا طاء الخطاب في محل شرط محل شرط فإن أراد طه أمنار كون نرى أنت والفاعل الضمير مستطيل فيه وجوبا تقديره أنت ضحك أمنا سيدا ضحك مفعول به يا خليلي ابن فاسمع أنك أن تلك الفاء هنا وقرن بفاء حتما الجواب لو جعل إن شرط فاسمع أنك أن مغنى تلك من مقالة محمد الجهول أشبه أن تلك ليته قصره بماء أو ضفنا أقوال في سفرات ليته نبنك غسله بالماء قد تكون يمقي أو ضفنا الأقوال ما قد تكون في الصحراء والدول لكنه شرطه ونصر عيوبه ولحنه بين الوراء dengan kurus kasih wasafun kama tunari tenka arsanki hotane hida ara bona ni bayna wala ta bona mena bay sana ya tabake ma ko ina tigana na hawto akenya ndonna tiwa sana ya tabari qatahu min qonti fa inna khayra al hadith ya fa inna ma ila ila kenga lar na khataw dawari kenda ko nga khataw tan kenga هنا محل جل الله قطع لا إله إلا الله فمن يمين والشمال يخبط فطار يعلو والطور يهبط
sehe nogi aga segina gatti kita kanata haqqati wana shi kamundi ati la tabdila وطور يهبط هذا anche لا تبديل في الأمر فمن يمين والشمال يغلط فطور يعلو وطور يخبط وإنما مصله كالجمل أصابه العشر وليل أم مثال نوع بينك تجيبا أقد يغنى وانا الحق يغنى واسق وانا مور ولا شيء أنا كني ولا أقدر كما أنا خير أنا ولا فانكين أنا ولا فانكين صح أنا ولا فانكين ولا فانكين كذا سأنا كني ولا ما كنا من هاجنا كم هو يجي ميسا أنا في ورا وتقام هذا وانا جوكنا وتأ متين عن ما شاء الله هو أنا جوفي كتاب بوكين يعني ترقتي يعني وما متكلم وانا راه متكلم حرفا بحرف كلمة بكلمة نقطة بالنقطة إن شاء الله